على درب النقا سيره ومنهج، وسوق العيب ما ندخل حرجه. ابو ناصر نصفي ما تخمج ونجبر خصمنا يشرب خمجه. ابو ناصر نصفي ما تخمج ونجبر خصمنا يشرب خمجه، على درب النقا سيره ومنهج، وسوق العيب ما ندخل حرجه. ويالله تبقي اللي وجهها هدلج، ومقباس الفتن تطفي سراجه، وما هي لنا هزها والعج، ومخ ما تزعزعها العجاجه. لحوم الصقر ذي مخلبها عوج، ولها بالحباري والدجاجه، ومنها عوج وبالباطل تلمج، في سمحات الطوى تسمع عوجه. ومن بالحجه الهزله تحجج، يلعثم منطقه عند المواجه، وشوف درب الغوى بابه مصنج، ومن هو يدخله يبقي خرجه. جميع اسلام خلق الله تعالج، وجرحك لا نزف كيه علاجه. ابو ناصر مصفي ما تخمج، ونجبر خصمنا يشرب خمجه.